مرحبا. قرر شركة أبل اطلاق خدمة تسمح لاصحاب اجهزة أبل تصليح اجهزتهم بانفسهم وبمساعدة أبل، وهذا البرنامج وتسمى رايت تو ريبر. فكرته إذا اخترب عندك أي قطعة سواء الشاشة، البطارية، الكاميرا و200 قطعة أخرى، ممكن شراء هذا القطع عبر موقع أبل وتقوم بإصلاح جهازك بنفسك، حيث يأتي مع القطعة كتيبات إرشادات عن كيفية تركيب القطعة. وفي حال انك ما عرفت تركيب القطعة ممكن تاخذها الى اي محل مختص يقوم بتركيب القطعة في الجهاز، وقبل يتقدم اي عميل لطلب اي من هذه القطعة يطلب منه مراجعة دليل الاصلاح حتى يكون مؤهل بالحصول على هذه القطعة. يبدأ عمل بهذه الخدمة في بداية 2022 في امريكا، وبعدها تشمل باقي دول. الخدمة في البداية تغطي سلسلة هواتف ايفون 12 و13 وكذلك ماك الجديد والمزود بمعالج M1. بعد ذلك تشمل باقي الهواتف من أبل. في الوقت الحالي حصول على قطع غيار أبل يقتصر على وكيل أبل، وكذلك لبعض محلات قليلة معتمدة من أبل، ومن غير أنك تنتظر أسابيع وربما شهور حتى يتم توفيرها لك. كلنا نعرف منافسي أبل ما عندهم هذا الشروط، حيث ممكن حصول على قطع غيار أصلية من ماركات أخرى وبسهولة وبلا شروط. على سبيل المثال ممكن تحصل على بطارية هواوي في أي بقالة مثلا، أو شاشة سامسونج ممكن تحصلها حتى في محل هاتف صغير، عكس قطع غيار أبل صعب حصول عليها بسهولة إلا عن طريق وكيل معتمد من أبل. في النهاية لا تنسى لايك للفيديو والاشتراك في القناة وفعل علامة الجرس، وأخبرنا رأيك عن الموضوع، وشكرا للمشاهدة.